لما نحكي الله يرحم أيام زمان كانت محلاها، أو لما نحكي يسعد أيام الطفولة شو كانت بريئة، بتكون هاي محاولة بسيطة للهروب من صعوبة الواقع اللي بنعيشه ومن تعقيدات الأيام اللي بنشوف كل مالها بتصير أصعب وأصعب. كبرنا وشفنا إنه الحياة مش بالجمال اللي كنا بنتخيله ولا حتى بالعدالة اللي بنحلم فيها، مليانة ظلم وتحديات واختيارات كل واحد فيها أمر من الثاني، والشغلة مش واقفة علينا كأفراد، لا حتى صعبة على جماعات ودول. في الحلقة الماضية شفنا كيف ابتعدوا أقرب جارين عرب عن بعض وأعلنوا قرار فك الارتباط، وشفنا كيف خطر التهويد وصل لداخل المسجد الأقصى في الوقت اللي انشغلت فيه الدول العربية ببعضها بدل ما تنشغل بمحتلها. وصحيح انقصفت تل أبيب، لكن الاصطفافات العربية كانت أكبر منها الحدث، والاصطفافات العالمية صارت تدفع للسلام. أما على الأرض فالدفاع عن الأرض ما وقف، والتوقيع كان باسم الأخضر، عمليات أسر جنود وإطلاق نار وتفجير، كل شيء بوجه المحتل، وما توقفت حتى مع اعتقال وإبعاد معظم القيادات. ومن مرج الزهور نقلوا صورة جديدة للعالم الظالم ما كان يعرفها قبل، لكن زخم الانتفاضة هدي شوي شوي مع تحول مسار منظمة التحرير شوي شوي باتجاه العمل السياسي. فعرفات صافح رابيل، وتهيأ الجميع إنه السلام هو الحل بين الفلسطينيين والإسرائيليين، وإنه أصبحنا على مشارف الدولة الفلسطينية الموعودة. فهل فعلاً وصلنا لنهاية الطريق المرسومة، ولا إحنا أمام انتكاسة تاريخية جديدة ولا بد من تحرك جديد ولا بد من ثأر نضال؟ كلنا بنسعى للاستقرار، للهدوء وللراحة والأمان. هاي فطرة إنسانية، وإنك تعيش بسلام في بلدك أكيد أحسن مليون مرة من إنك تعيش بحرب. خلينا ننهي مظاهر 6 سنين من الانتفاضة، صحيح استشهد فيها 1540 فلسطيني وانجرح 130,000، والاعتقالات مرت على 116,000 واحد بس بمدد مختلفة. أكيد إحنا ما بنستقل بأي حدا ضحى وقدم، بس خلص يبدو إنه صرنا على أبواب الاستقلال والحرية، ويبدو إنه اتفاق أوسلو رح يخلينا نطوي صفحة الاحتلال على الأقل في الضفة وفي غزة. لوهلة تسرب هذا الشعور لنضال، وبتخيل إنه تسرب لقلب كل شخص فلسطيني عاش هديك اللحظة، لحظة انتظار تحقيق الوعد. لكن الاحتلال يبدو إنه مصر في كل مرة يذكرنا بحقيقته البشعة، ويأكد لكل حدا بنسى إنه ما في سلام ما دام هناك احتلال. فبعد أشهر قليلة على توقيع اتفاقية أوسلو، وفي فجر 25/2 سنة 1994 واللي كان بوافق يوم 15 رمضان، دخل المصلين لأداء صلاة الفجر في المسجد الإبراهيمي في الخليل اللي سمي على اسم النبي إبراهيم عليه السلام، وفي مقامه ومقام عائلته. ودخل وراهم المستوطن المتطرف باروخ جولدشتاين. ولما كان المصلين سجود في صلاة الفجر في مسجدهم وهم صايمين، فتح الرشاش عليهم كلهم، ولما خلصت ذخيرته وصلوا مدد رصاص دمدم متفجر، واخترقت الرصاصات رؤوس المصلين ورقابهم وظهورهم، واستشهد 29 مصلي وانصاب 15 آخرين. لكن المصلين قدروا انهم يهجموا على باروخ وقتلوه، لكن جنود الاحتلال لما وصلت اغلقت باب المسجد على المصلين ومنعت اخراج الجرحى. بس الاجرام ما وقف هون، حتى لما طلعت الخليل كلها تشيع شهداء المذبحة، المستوطنين اطلقوا النار على المشيعين، فارتفع عدد الشهداء ل50 وانجرح 150 شخص. فاشتعلت الخليل كلها والمدن المحيطة فيها، وسقط كمان 10 شهداء. قلتوا لي سلام مع هيك اشكال، صح؟ طيب شو كانت ردة الفعل على المجزرة دولياً؟ مجلس الأمن أدان، شكراً. أما الاحتلال فقرر إغلاق المسجد لمدة 6 شهور، قال بحجة شو؟ التحقيق. وكانت توصية اللجنة اللي شكلها تقسيم المسجد بين اليهود والمسلمين. ما تغلبوش حالكم بالتفكير، لليهود 60% أكيد وللمسلمين 40%. ونشرت قوات الاحتلال كاميرات مراقبة ومجسات وبوابات إلكترونية على المداخل، أصلاً حتى سكروها كلياتها وخلوا باب واحد للمسلمين، وصار يمنعوا مرات رفع الأذان في المسجد. بس الموضوع ما وقف على المسجد ومحيطه، بسبب هاي الإجراءات تسكر 1800 محل في البلدة القديمة في الخليل، وتسكر شارع الشهداء وشارع السهلة، مع إنه في بيوت وعالم ساكنين هناك، وانفصلت المدينة عن البلدة القديمة. وردا على المذبحة وعلى هاي الإجراءات كان رد جماعة الأخضر بتنفيذ 5 عمليات استشهادية قتل فيها 39 إسرائيلي وانجرح 158. هاي العمليات كانت بتقهر الاحتلال وبتأذيه، ومش قادر يلاقي حل مع الشباب اللي بردوش لا بشدة ولا برخاء، لكنه طلع لهم بأسلوب جديد، وهو محاولة الاختراق من الداخل عن طريق توقيع الشباب بفخ العمالة. وهو الطريق اللي قدر يوصل من خلاله الاحتلال للقائد القسامي عماد عقل اللي كان مطارد في بيوت غزة، واحتواه بيت ام نضال فرحات
اللي اعتبرته مثل أولادها وخبته في بيتها. وبعد ما قام العميل بالتبليغ عن مكان وجود عماد، حاصر الاحتلال البيت ب 15 سيارة جيب من الوحدات الخاصة، ورفض عماد الاستسلام، وصار تبادل إطلاق نار لحد ما عماد استشهد بقذيفة مضادة للدروع. فاستشهد من مسافة صفر، نفس الأسلوب اللي كان بيمارسه على مدى 3 سنين في جنود الاحتلال، لدرجة بيحكي أحد الشباب اللي شاركوا بدفنه وبعدين كان في بجسمه 70 طلقة. صحيح عماد ارتقى شهيد، وصحيح انتقموا الشباب له بعمليات اغتالوا فيها عقيد في الجيش الإسرائيلي، لكن صار في ضوء أحمر كبير على موضوع العمالة. كان في برام الله ضابط رفيع في المخابرات الإسرائيلية اسمه نوعم كوهين، واسمه الحركي كابتن مجدي أو وحش الإسقاط، لأنه كان معروف كثير أنه تخصصه الإسقاط وتجنيد العملاء. فقرروا الشباب يركزوا عليه وينهوا موضوعه. وتكلف بهاي المهمة عبد المنعم أبو حميد. طبعا ليش اختاروه؟ لأنه كان عمره لسه بأول العشرينات، وصار معتقل 6 مرات بالسجون، والمخابرات كانوا عارفينه منيح. وبآخر حبسة عمل جو قدام المحققين إنه خلص يئس من هاي الحياة وبده يركز على حاله وعلى دراسته أكثر. فهذا الإشي شجع الكابتن مجدي إنه خلص لقى فريسته اللي من خلالها بده يقنع إدارته إنه قادر يوقع راس كبير من الشباب في الجهاز العسكري. فبعت أمر تفتيش لبيت عبد المنعم وحط له أمر تحقيق. وفعلا ثاني يوم راح عبد المنعم وقابل مجدي مع المحققين اللي عرضوا عليه $300 مساعدة له ولعيلته مقابل إنه يشتغل معهم. فوافق عبد المنعم والشباك أطلق سراحه. عبد المنعم سحب حاله وراح خبر الشباب هيك سويت. وصارت مهمة عبد المنعم يسحب أكبر قدر ممكن من المعلومات عن طريقة عمل المخابرات والشباك والعمالة وهي الشغلات، وبنفس الوقت يوهم مجدي إنه أموره تمام وإنه بده يجيب له معلومات كفاية عن الشباب. فكان يعطيهم معلومات مضللة بالتنسيق مع الشباب. وبعد كم من شهر صار في تصور واضح عن شغل المخابرات، وصار وقت الثأر من وحش الإسقاط. اتصل عبد المنعم بمجدي وحكى له إنه عرف عن تحرك مجموعة من شباب القسام في المنطقة، وإنه لازم يلتقي فيه ليحكي له عن الخطة. فالتقوا مع بعض وطلب عبد المنعم مصاري بدل هاي المعلومات. بس الكابتن حدق، ما كان عارف إنه المصاري اللي أعطاها لعبد المنعم راح يشتري فيها المسدس اللي راح يطخه فيه. فالمهم اتفقوا والتقوا بموعد تاني في بتوني عشان يحطوا بآخر التطورات. ومجدي ما كذب خبر، أجا في الموعد بسيارة مرسيدس بيضة ومعاه نائبه والشوفير. وقرب عبد المنعم على السيارة وإيده بجيبته، ولما نزل الشوفير الشباك بوم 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 طخ الشوفير وطخ النائب اللي كان على يمينه وانبطح على الأرض. وهي كانت إشارة لحتى يبلش 2 من القسام برش الكرسي الخلفي بالسيارة. وأطلقوا 130 رصاصة عليه، وبرضه عبد المنعم أطلق النار من المسدس اللي اشتراه. فكانت هاي العملية نهاية مجدي وحش الإسقاط، وانسحب الشباب الثلاثة بسلام. وعشان تكمل رن عبد المنعم على راديو صوت إسرائيل وأعلن تبني القسام للعملية. أدى عبد المنعم مهمته بنقل أخبار الشباك، لكنه بعد 3 أشهر تعرض لكمين استشهد فيه، وشيعوه في مسقط رأسه مخيم الأمعري في رام الله، وكتب على قبره صائد الشباك عبد المنعم أبو حميد. هلا فكركم كل هاي الشغلات نست جماعة أوسلو شغلهم؟ تكونوا غلطانين. المفاوضات شغالة وكل إشي تمام، واتفاق غزة أريحة صار وقت تطبيقه. وصل عرفات لغزة بتاريخ 1/7 سنة 1994، وأول ما دخل سجد على أرض غزة وقبل ترابها. وكان في استقبال بآلاف الفلسطينيين اللي استقبلوه استقبال الفاتحين بعد 27 سنة من احتلال غزة. وكان في انتظاره عشرات الآلاف في ساحة الجند المجهول، وبعديها انتقل لمخيم جباليا ليثبت رمزية المكان اللي انطلقت منه الانتفاضة. وبعد يومين في غزة طلع لأريحة بهليكوبتر، وكان في استقباله الآلاف كمان. وأدت الحكومة الفلسطينية اليمين الدستورية في مقر السلطة في أريحة، وصار عرفات رئيس السلطة الفلسطينية ومعاه 12 وزير. وهيك صار بإيد السلطة الفلسطينية 2% من مساحة فلسطين المحتلة. وعشان يكمل هذا المشهد السياسي جمع الرئيس الأمريكي بيل كلينتون العهد الأردني الملك حسين ورئيس الوزراء الإسرائيلي إسحاق رابين، واتفقوا بشكل مبدئي على معاهدة سلام أردنية إسرائيلية. وصافح حسين رابين، وبعد 3 أشهر تم توقيع الاتفاقية بشكل نهائي في وادي عربة في الأردن. وعلى شو كان الاتفاق؟ تحقيق سلام عادل وشامل بين البلدين اعتمادا على قرار مجلس الأمن رقم 242 و338 بكل جوانبه ضمن حدود آمنة ومعترف فيها. وبعديها تفاصيل بنود كثيرة بتقدروا تقرؤوها في المصادر تحت متعلقة بالحدود والأمن والعلاقات الدبلوماسية والاقتصادية والمياه. وتم افتتاح السفارة الأردنية في الأراضي الفلسطينية المحتلة، وافتتاح سفارة إسرائيلية على الأراضي الأردنية.
وهيك صارت المنطقة كلها داخلة في عملية السلام برعاية أمريكية، اللي صارت قطب العالم الرئيسي ورسمياً أقوى دولة في العالم، وصار العالم يعتبرها قائدة مشروع السلام في المنطقة. وصار وقت توقيع المرحلة الثانية من اتفاقية أوسلو. لا، التايم لاين ماشي أموره تمام. فصارت محادثات في مدينة طابة المصرية، وسميت الاتفاقية على اسمها، لكن التوقيع كان بواشنطن بتاريخ 28/9 سنة 1995. وشو كانت أهم بنوده؟ تنظيم انتخابات فلسطينية في الضفة وغزة لاختيار أعضاء المجلس التشريعي، والسماح لأهل القدس بالمشاركة في الانتخابات، بس بشرط إلغاء بنود الميثاق الوطني الفلسطيني المعادي لإسرائيل، واللي كان أحد أساسات منظمة التحرير الفلسطينية. متذكرينه؟ بخصوص باقي المدن الفلسطينية واللي كان الاتفاق على الانسحاب منهم، صار الاتفاق على إعادة انتشار القوات العسكرية الإسرائيلية في 6 مدن فلسطينية. بس في عندنا استثناء بسيط، الخليل 20% منها راح يضل تحت الاحتلال. لأنه في 400 مستوطن بدهم حماية، احمونا. انتوا فاهمين ليش طبعا. تقسيم أراضي الضفة كاملة ل3 مناطق، مناطق بسموها مناطق ألف، بتسيطر عليها السلطة الفلسطينية أمنياً وإدارياً بشكل كامل، وهي مساحتها 21% من مساحة الضفة. وهي المناطق هي مراكز المدن اللي فيها تجمع فلسطيني كبير. أما مناطق باب بتسيطر عليها السلطة إدارياً وبسيطر عليها الاحتلال أمنياً، ومساحتها 18% من الضفة، وهي غالباً مناطق القرى والضواحي. أما مناطق جيم بتسيطر عليها الاحتلال أمنياً وإدارياً بشكل كامل، وهي المناطق اللي ضلت من الضفة بيسكنوا 10% من سكان الضفة بس بمساحة 61% منها. انتوا هيك شايفين الضفة رجعت زي ما تم الاتفاق عليها سلمياً؟ طبعاً موضوع الحدود والقدس والمستوطنات اللي بالضفة هذا ما له دخل بالاتفاق، حكينا هاي قضايا مهمة فبنأجلها. أما النقطة الرابعة كانت الإفراج عن المعتقلين الفلسطينيين كلهم، وعددهم كان تقريباً 6000 معتقل. بس شو حطوا لك شرط كمان، قال انه اي فلسطيني عمل تواصل مع السلطات الاسرائيليه ما بتعرض للمضايقه او العنف او انتقام او محاكمه. نو كومنت صراحه. بس جد هيك تحررت الضفه. بس حتى لو الاتفاق اتفاق، وفعلا الاحتلال انسحب من المدن ال6 حسب الاتفاق، فانسحب من اجزاء من الخليل وبعديها جنين وبعدين رام الله ونابلس وطول كرم وقلقيليه وبيت لحم. هذا المشهد اكيد كان مفرح للفلسطينيين. بالنهاية أي تراجع للاحتلال هو أكيد مكسب للفلسطينيين. بس المفاجأة الاحتلال ما كان حاسب حسابها أبداً، إنه مشهد الانسحاب هذا كان مؤلم جداً للمتطرفين اليهود، وهاي المرة أجت الضربة منهم. واحد من اليهود المتشددين قام باغتيال رئيس الوزراء الإسرائيلي إسحاق رابين في شهر 11 سنة 1995، وهو طالع من مهرجان كبير لدعم السلام في تل أبيب. لا، وشو السبب؟ رفضوا لتوقيع اتفاقيات السلام اللي صارت. اليهود مصدومين والعالم كله انصدم. بس أنا وإنتو اتفقنا، فيش صدمات، ما احنا خلص صرنا فاهمين الجماعة. بس هم حبوا يوصلوا رسالة واضحة، إنه حتى لو إنتو بدكم السلام وفي حدا من جماعتنا رد عليكم، إحنا ما بدنا سلام. بدهم مش سلام يا عمي، ما بدهم. لكن الدول العربية اللي كانت موقع اتفاقيات السلام قاموا بالواجب بين قوسين وحضروا الجنازة. السعادة بالمدن الفلسطينية كانت كبيرة، وكان في إحساس جزئي بالإنجاز. بس نضال كان شايف إنه هذا الشعور خطير ورح يولد رغبة بالراحة، بس مش هذا وقتها. البلد لسه محتلة، يعني إذا مثلا اعتبرنا إنه مدن الضفة هاي تحررت ومعهم غزة كمان، طيب شو بالنسبة لباقي فلسطين؟ خلص هيك؟ فضل يحاول يستنهض همم الشباب إنهم يتحركوا، بس النفس ما كان ولا بد. الناس صارت تشوف إنه خلص بكفي تضحية، وهي الدولة الفلسطينية بلشت تبين ملامحها. بيوم من الأيام دق باب بيته شخص، يعني ملامحه مألوفة بس نضال مش عارفه، وهيك مبين إنه جيل نضال وبيحكي عربي مكسر. بس الشخص هذا سلم على نضال بقوة وطلب منه يدخل عنده على البيت حتى يعرفه عن حاله. نضال نأز من هاي الحركة، بس قال لك شو بده يصير. جاب له ضيافة وقعد معه، قال له عرفني بحضرتك. رد عليه بابتسامة خفيفة وحكى له أنا سالم ابن أبو سالم، جارك بيافا، تذكرته؟ نضال انصدم، صرح فيه كثير بملامحه وبعديها هجم عليه وعبطه. تذكر جاره اللي كان هو وأبوه بيختلفوا معه كثير، بس بضل جارهم. اللي مش عارف مين أبو سالم معناته مفشي عن الحلقات الماضية وما حضرهم، فارجع احضرهم من البداية. نضال هب سالم، طمني عن أبوك أمانة. رد عليه والله الحج أعطاك عمره، كان من الناس اللي هربت بالقوارب من يافا سنة 1948.
واستقر بلبنان فترة بسيطة وبعدها طلع هجرة على أمريكا وعشنا هناك. قطع نضال بيحكي له أنت يعني مواليد أمريكا؟ رد سالم حكى له ودرست العلاقات الدولية. فسأله نضال وكيف رجعت دخلت فلسطين؟ حكى له بجنسيتي الأمريكية وبلش يقرض يتفلسف شوي بالإنجليزي. نضال كان بجامل بسالم بس من جوا قاعد بغلي، لأنه شاف شخص بتعني له فلسطين شوية ذكريات. صحيح بحب التراث والتطريز والدبكة وحافظ أغنية أناديكم أشد على أيديكم، بس الولد طالع لأبوه المسالم. أصلاً كل جيته كانت إنه بده يعمل مشروع في المخيم مع منظمة غير ربحية، بس النفس تبعه بيحكي إنه شايف يا نضال البلد رجعت بالسلام، مش أجواء الحرب اللي بدكم إياها، وإنه هاي المشاريع اللي بتخدم البلد وبتعمرها، وأنا جاي أنصحك بس. بس نضال ما أعطاه عين وقال له هذا النفس اللي جاي أنت فيه خطير، أنا بهمني تقوم دولة على فلسطين كلها، ولو قامت على أجزاء منها بنقاوم لحتى نجيب باقي الأجزاء، مش بنوقف وبنزقف على اللي أخذناه بشروط بتقيدنا بكل شيء بحياتنا. فرد عليه سالم يعني أنت عاجبك العمليات اللي بتصير بالقدس وتل أبيب؟ نضال كان مستغرب من النفس هذا، وإنه محتاج يشرح لشخص فلسطيني بعد كل هاي السنوات إنه إجرام الاحتلال الرد المناسب عليه هو القوة مش المفاوضات. بس بلع هالكلام ورد عليه بجملة واحدة: اللي زيك رح يفتحوا علينا باب إنه ننشغل في بعض بدل ما نشتغل بالاحتلال. وبدع النضال سالم وكأنه بشوف ملامح مصيبة جاي على البلد، ما هو صار عنده خبرة بكل اللي بيصير. بس طول عمره الصراع كان مع المحتل ولازم يضل هيك، ومش لازم أبداً يتحول لصراع مع ابن البلد المحتل نفسه. صحيح إنه السلطة كانت داعسة على الصاجة بعمليات السلام، بس فعلياً مش كل الفلسطينيين مقتنعين باللي بيصير، وكثير منهم شايفين إنه فعلياً بيتم التوقيع على خسارة الأراضي مش على تحريرها. واستمرت الفصائل الفلسطينية اللي كانت ضد عملية السلام بتنفيذ عمليات ضد الاحتلال. وأصلاً شو بضمن لهم التزام الاحتلال بالاتفاق؟ أي ما هو بين أوسلو 1 وأوسلو 2 شوف شو الاختلاف اللي صار. وهذا كان بفسر استمرار العمليات الاستشهادية بالذات من جماعة الأخضر والأسمر، وحتى كان في استمرار لعمليات التسلل من الدول المحيطة مثل لبنان اللي زادت فيه عمليات المقاومة بالذات بعد ظهور حزب الله، ومثل الأردن اللي كان شعبه رافض تماماً لاتفاقية وادي عربة. وعشان جماعة سالم المسالم ما يفكروا إن الموضوع كان من طرف واحد، فبهاي الفترة اغتال الاحتلال الدكتور فتحي الشقاقي مؤسس حركة الجهاد الإسلامي اللي كان مبعد أصلاً عن فلسطين، واغتاله الموساد في مالطا في شهر 10 سنة 1995 ظناً منه إنه هيك خلص قضى على جماعة الأسمر. وجماعة الأخضر كان الشيخ أحمد ياسين لسه معتقل، فخلص الأمور رح تصفى يعني. لكن الأمور والله بعدها مش صافية، في واحد لسه موقف الاحتلال كله على الإجر ونص ومشيبه. عارفين إنه من سنين هو ورا معظم العمليات الكبيرة اللي بتصير، هو المهندس والراس المدبر، هو صانع المتفجرات الأهم والأقوى، هو المطارد اللي برضاش يستقر ولا بمكان وبتنقل بين الضفة وغزة ولا حدا قادر يعرفه أو يلقطه. هو المطلوب رقم واحد، أكيد عرفتوا عن مين بنحكي. هو المهندس يحيى عياش، المسؤول المباشر عن العمليات العسكرية اللي ثأر فيها لشهداء مذبحة المسجد الإبراهيمي، وخسر الاحتلال بسببها $2,300,000، وخلت رئيس الوزراء الإسرائيلي رابين يشرف بنفسه لمدة 4 سنوات على خطط اغتياله اللي تمت بسبب عميل كان على تواصل مع مخابرات الاحتلال ومع مخابرات السلطة، وبكون خال صديق يحيى اللي كان أحد البيوت اللي بيلجأ إلها بسبب استمرار مطاردته. وبيوم 5/1 سنة 1996 استشهد يحيى عياش بتلفون مفخخ كان موصل إله عن طريق عميل، وفجروا الاحتلال لما تواصل مع والده حتى يخبره عن ابنه المولود الجديد، وتسمى ابنه يحيى على اسم أبوه اللي ما شافه. ومع استشهاد المهندس اللي أطلق عليه لقب الأسطورة وبخروج 250,000 فلسطيني في جنازته، ولد إصرار جديد على الثأر مش بس للعياش بل لكل ما سبق. صار في استحقاقات صعبة على الفلسطينيين، فجماعة نضال بدهم يثأروا لدم العياش، أما جماعة سالم فمكملين بتنفيذ مكاسب اتفاق أوسلو، وأصلاً صاروا على أعتاب أول انتخابات تشريعية ورئاسية تاريخ 20/1 سنة 1996. ومين صار الرئيس يا حزركم؟ نعم، الفدائي الأول ياسر عرفات أبو عمار، ممثلاً عن حركة فتح. على فكرة ما فاز تزكية، فاز بانتخابات نزيهة بنسبة 87.28%، وكان مسؤول الانتخابات السيد محمود عباس أبو مازن شخصياً. طيب مين نزل ضد عرفات؟ السيدة سميحة خليل اللي كانت رئيسة الاتحاد العام للمرأة الفلسطينية ومستقلة وما بتمثل أي حزب،
وناشطة في مجال دعم المرأة، وبس يعني بدهاش حكي كتير. وبيوم 12 من شهر 2 سنة 1996 الختيار أبو عمار صار أول رئيس لفلسطين، وتم انتخاب 88 عضو للمجلس التشريعي. وبيوم 25 من شهر 2 نفسه صحيت القدس على صوت انفجار ضخم في القدس. استشهادي بفجر نفسه في باص وبقتل 28 صهيوني، وبعديها بشوي استشهادي ثاني بفجر نفسه في محطة باصات في عسقلان وبقتل فيها 17 مستوطن و9 جنود، ليطلع بيان باسم الأخضر تتبنى فيه العمليتين، وبتعلن إنه راح تكون في سلسلة باسم عمليات الثأر المقدس. وبعد أسبوع استشهادي ثالث بفجر نفسه في باص في القدس وبقتل 19 صهيوني، وبعديها بيومين عملية جديدة بس هاي المرة من سرايا القدس التابعة لجماعة الأسمر. استشهادي بفجر نفسه بتل أبيب وبقتل 13 إسرائيلي. هون جن جنون الاحتلال وبلش يبتز السلطة الفلسطينية إنها تساعدهم بتوقيف العمليات اللي بيسووها جماعة الأخضر والأسمر، أو إنه راح يوقف المفاوضات ويسحب منها مكاسب أوسلو. وهيك بنكون دخلنا بأسوأ إشي نتج عن اتفاقية أوسلو، أسوأ من خسارة الأرض وكل خسارتنا البشرية والمادية والمعنوية، وهي لما يوقف الفلسطيني في وجه الفلسطيني. لما صارت السلطة الفلسطينية تقوم بدور عمليات ملاحقة المقاومين عشان توقف العمليات وتخفف خسائر الاحتلال بدل ما يقوم الاحتلال بهاي المهمة. وشو مبررها كان؟ الحفاظ على عملية السلام وإقامة الدولة الفلسطينية. فزاد القمع من طرف الاحتلال ومن طرف السلطة وبلش الموضوع يكبر. فتم عقد المؤتمر الدولي لصانعي السلام بشهر 3 في شرم الشيخ برعاية أمريكية طبعا، وشاركت فيه معظم الدول العربية. وكان قرار الرئيسي بتفويض من المجتمعين بالعربي وبشكل واضح مطاردة حركات المقاومة في فلسطين، وحكوا بالحرف في بيانهم الختامي: منع أعداء السلام من تحقيق هدفهم الأول وتدمير الفرص الحقيقية للسلام في الشرق الأوسط. وأدانوا ما سموه الهجمات الإرهابية الأخيرة في إسرائيل. فبدأت حملة كبيرة لاعتقال كل حدا له دخل بالأخضر أو بالأسمر، وتم اعتقال أكثر من 1000 شخص كان على رأسهم مسؤول عمليات الثأر المهندس حسن سلامة. والحملة كانت من جهتين، من جهة الاحتلال ومن جهة السلطة كمان، اللي برضو اعتقلت 1600 شخص ومات منهم مساجين تحت التعذيب. بس التهديد ما كان مقتصر على الضفة وغزة، بل قرر الاحتلال يبلش بجماعة حزب الله في لبنان اللي انطلقت وزادت قوته تدريجياً بعد انتهاء الحرب الأهلية في لبنان. وكان بنفذ هجمات على شمال فلسطين لتحرير الأراضي اللبنانية اللي ظلت محتلة بعد الاجتياح الأخير. فأعلن الاحتلال عملية عناقيد الغضب ضد المقاومة في لبنان، بس هاي المرة بدون اجتياح. كانوا بيحاولوا يوصلوا لأفراد الحزب عن طريق القصف بالجو والبحر، وطبعاً الضحايا حيكونوا مدنيين، وطبعاً في مجازر. كان أبشعها لما قصف الاحتلال مركز تابع للأمم المتحدة في قرية قانا جنوب لبنان. لجأوا له الأطفال والنساء معتقدين إنه الاحتلال ما راح يستهدف لأنه تابع للأمم المتحدة، بس صار عكس ما كانوا بتوقعوا. فقصفوا الاحتلال وقتل 106 أشخاص مدنيين، أطفال ونساء طبعاً، من أصل 175 شخص استشهدوا بهاي العمليات. وانتهت بموافقة الاحتلال على إنهاء العملية مقابل توقف حزب الله عن استهداف المدنيين الإسرائيليين. كل هاي المواقف كانت بتراقبها معارضة إسرائيلية من الداخل، شايفة إنه توقيع كل اتفاقيات السلام وعدم القدرة على منع العمليات وحتى فشل العملية ضد حزب الله ساعدت إنه تنجح في الانتخابات الإسرائيلية. فخسر شمعون بيرز الانتخابات وفاز فيها اليمين الصاعد اللي اعتبر أصغر رئيس وزراء إسرائيلي قائد حزب الليكود بنيامين نتنياهو، واللي مباشرة فتح المجال للمتطرفين اليهود وخنق كل من له دخل بالمقاومة. واستمر ابتزاز السلطة الفلسطينية، وكان من أوائل إنجازات حكومة نتنياهو إنها قررت المشاركة في افتتاح نفق تم حفره تحت المسجد الأقصى المبارك. طبعا الحفر ما كان جديد، الحفر كان مستمر من احتلال الأقصى سنة 67، بس الجديد صار إنه الحكومة الإسرائيلية صارت تعطي رعاية رسمية لهاي الأعمال، وهذا الإشي كان استفزاز جديد للفلسطينيين. غير إنه أصلا النفق كان طويل جدا بين 330 و 450 متر على طول الجبهة الغربية للمسجد الأقصى، وحفره خلخل أساسات 16 معلم جوا المسجد الأقصى، وتفسخت جدران وانهار درج. الموضوع مش بسيط، فاندلعت مواجهات في القدس سميت بهبة النفق وانتشرت بأنحاء الضفة الغربية، بس ما كانت قوية كتير لأنه جوها كان سلمي ومركزة على المظاهرات أكثر، لأنهم طالبوا المجتمع الدولي يتحرك.
شكلهم كانوا متوقعين ردة فعل زي مؤتمر شرم الشيخ، كانوا مساكين لسه مش فاهمين السيستم الأمريكي الجديد. لكن رغم هيك استمرت مظاهر الهبة 6 أشهر وارتقى فيها تقريبا 100 فلسطيني. لكن النتيجة الأهم كانت ازدياد الاهتمام بالخطر المحيط بالمسجد الأقصى، وبالذات من الحركة الإسلامية في الأراضي المحتلة عام 1948. وهون برز دور كبير للشيخ رائد صلاح اللي أصلاً كان من سنوات بيحذر من خطر الأنفاق، وبعد الهبة زاد الاهتمام بشكل أوسع، ونظمت الحركة الإسلامية مهرجان الأقصى في خطر، وشاركوا في ترميم المسجد الأقصى. وكان أعظم إنجاز ترميم المصلى المرواني اللي كان مغلق من 800 سنة، وبجهود الحركة الإسلامية والشيخ رائد صلاح صار أكبر مصلى داخل المسجد الأقصى المبارك. ومع حكومة نتنياهو زاد التضييق على الأخضر بالذات مع استمرار العمليات الاستشهادية، وقررت اغتيال رئيس المكتب السياسي للأخضر خالد مشعل في شهر 9 سنة 1997، وهو بطريقه لمكتبه في العاصمة الأردنية عمان عن طريق رش غاز سام عليه. لكن العملية فشلت وصارت مطاردة في الشارع انتهت باعتقال عميلين للموساد، وغضب الملك حسين، ما هو على أساس في اتفاقية سلام بين البلدين، وهدد بإلغاء الاتفاقية وإعدام المتسببين بمحاولة الاغتيال واللي ساعدهم، وبتسكير السفارة الإسرائيلية إذا لم يتم إنقاذ مشعل. فاضطر الموساد إنه يسلم الأردن الدواء المضاد للسم لإنقاذ حياة مشعل. بس القصة ما انتهت، لسه في معتقلين من الموساد ومعهم متعاونين هربوا للسفارة الإسرائيلية. وحتى يضمن الأردن عدم تكرار هيك عمليات على أرضه، عقد صفقة للإفراج عن الشيخ أحمد ياسين مقابل الإفراج عن العملاء المشاركين في محاولة الاغتيال. وطلعت حكومة نتنياهو والموساد بسواد الوجه من العملية الفاشلة هاي. لا، وفوق هيك صار رئيس الأخضر حر خارج السجن، لكن الاحتلال استمر باستهدافه لمهندسي الأخضر، وخصوصاً اللي كان لهم أثر كبير في عمليات الثأر. واغتال المهندس محي الدين الشريف بشهر 3 سنة 1998 بعد عمليات محاولات اغتيال واعتقالات متكررة ومطاردات من الاحتلال وكمان من السلطة. ثم تلقى الأخضر ضربة جديدة بعد خسارة نتنياهو للانتخابات واستلام إيهود باراك رئاسة الوزراء، وهو صاحب السجل الطويل في العمليات العسكرية الإسرائيلية. وبرضه مع وفاة الملك حسين واستلام الملك عبد الله وقرار إغلاق مكاتب الأخضر في الأردن سنة 1999 وانتقال مكاتبها إلى قطر. لأول مرة وصل النضال لمرحلة إنه يا أخي سالم معه حق، وإنه هي جزء من الأرض رجعت بسلام، وإنه فعلاً النضال السياسي بيجيب نتيجة. بس كل ما يبلش يحس هيك بضرب حاله كف وبصحى بيسأل حاله، طب أنا كيف رح أرجع على يافا؟ ولا خلص نسيناها؟ طيب اللاجئين كيف بدهم يرجعوا؟ طب إحنا لا عنا مطار ولا عنا مينا، وحتى حدودنا مش متحكمين فيها، على شو مبسوطين؟ طب الشهداء هيك خلص راح دمهم؟ الأسرى شو بده يطلعهم من المعتقلات؟ الأقصى مين بده يحميه من الأنفاق والتهويد؟ يا أخي هو وجود اليهودي والجندي والمستوطن أصلا من متى صار عادي؟ كل هاي الأسئلة براس نضال ما كان لها جواب، لا على الواقع ولا بخياله. أصلا الاحتلال كان مرتاح تقريبا بهاي الفترة من كل النواحي، لولا بس هالعمليات الاستشهادية اللي كانت وقفت له شوك بحلقه. لكن حدث ما لم يكن في الحسبان، ومن غير ميعاد قرر الاحتلال الانسحاب من كل المناطق والقرى اللي احتلها جنوب لبنان، سواء باجتياح سنة 1978 أو 1982 بدون أي قيد أو شرط. بس هو خلص بطل قادر يتحمل ضغط العمليات اللي كان بيهاجمها فيه حزب الله، وتحررت 150 قرية لبنانية من إيد الاحتلال الإسرائيلي ومن إيد جيش لحد اللي كان عميل له. ولأنه الإعلام كان متطور وكان في قنوات عالمية وعربية، شاف العالم مشهد اللبنانيين وهم بيركضوا لقراهم المحررة ومنظرهم وهم مجتمعين فوق الدبابات اللي هرب منها الجنود، وشافوا كيف هرب جيش لحد العميل لداخل الأراضي المحتلة، بينما المساجين اللي كانوا لسه بالسجون دخلوا عليهم أهاليهم بالتكبير والزغاريد وكسروا قيدهم وطلعوهم من السجن. مشاهد الفرحة والعزة اللي كانت في جنوب لبنان رجعت النفس للنضال ولكل شخص مؤمن بحقه بأرضه، إنه هاي الأرض ومهما طال الزمن ما بترجع إلا بالقوة، والقوة هي ثأر نضال. بنشوفكم في الحلقات الجاي. السلام عليكم.